إلهي. يا إلهي. يا إلهي. يا إلهي. صباح الخير يا عمر. صباح الخير يا عمر. صباح الخير يا عمر. صباح الخير يا عمر. الإمام البخاري. الإمام البخاري. جئتك بكتابي. جئتك بكتابي. جئتك بكتابي. جئتك بكتابي الذي ألقيته على الأرض في حجرتك. الذي ألقيته على الأرض في حجرتك. الذي ألقيته على الأرض في هجرتك. الذي ألقيته على الأرض في حجرتك. أمي تعتقد أنني رأيتك في المنام فقط. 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 عمر، لن يعرف أحد أنك تراني في الحقيقة. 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 سيظل هذا سرا بيني وبينك. سيظل هذا سرا بيني وبينك. سيظل هذا سرا بيني وبينكم. سيظل هذا سرا بيني وبينك. إلى متى؟ إلى متى؟ إلى متى؟ إلى متى؟ إلى أن تنتهي رحلتنا معا. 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 والآن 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 هيا هيا لنكمل الرحلة. هيا هيا لنكمل الرحلة. هيا لنكمل الرحلة. هيا هيا لنكمل الرحلة. هيا. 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 عمر، أين أنت يا عمر؟ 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 كان أبي إسماعيل البخاري. كان أبي إسماعيل البخاري. كان أبي إسماعيل البخاري. كان أبي إسماعيل البخاري عالما كبيرا وراويا للأحاديث النبوية الشريفة. عالما كبيرا وراويا للأحاديث النبوية الشريفة. عالما كبيرا وراوية للأحاديث النبوية الشريفة. عالما كبيرا وراويا للأحاديث النبوية الشريفة. هو الذي علمك كيف تروي الأحاديث؟ هو الذي علمك كيف تروي الأحاديث؟ والذي علمك كيف تروي الأحاديث؟ هو الذي علمك كيف تروي الأحاديث؟ لا،
لا. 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 لقد توفي وأنا طفل صغير. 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 تعني أنك نشأت يتيما. تعني أنك نشأت يتيما. تعني أنك نشأت يتيما. تعني أنك نشأت يتيما. ويتمي زادني قوة. ويتمي زادني قوة. ويتمي زادني القوة. ويتمي زادني قوة.